السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شوات وصفات الأم المغربية. كنرحب جميع المشاهدين والمشاهدات، وكنتمنى إن شاء الله بحول الله باش الفيديو يلقاكم بصحة جيدة. الوصفة ديال اليوم هي دائما لأمراض البرد، الكحة اللي منتشرة حاليا بكثرة، وخاصة وأنه إحنا على أبواب فصل الربيع، وإحنا عارفين على أبواب فصل الربيع يعني في انتظار أنها تنبت الزهور ويعني أوراق الأشجار، فتكون داك البولين اللي كيسبب الحساسية. وكاين الناس اللي حساسين لهذا الجو هذا، فبالاضافه للبرد كيضربهم عندهم هذاك المشكل كيزيد يعني يزيدهم الكحه ويزيدهم يعني ازمات صدريه وامراض تنفسيه. اليوم ان شاء الله بحول الله غنقدم لكم واحد الوصفه يعني هي من الغذاء، غذاء ودواء. هتجربوها تستعملوها مرة في اليوم، في الصباح وفي المساء من تبغيو تنعسوا، يعني في وجبة الفطور وفي بعد وجبة العشاء. فبالتالي ان شاء الله بحول الله غادي تكونوا يعني ضربتوا عصفورا بحجرة، وغادي تكون يعني كما قلنا دواؤنا في غذائنا، يعني الدواء من الغذاء. والوصفة سهلة في متناول الجميع، غادي نقترحها عليكم لأنه غادي ياكلها جميع أفراد الأسرة. يعني حنا وليداتنا إلا تصابنا بالكحة أو أمراض الصدر فحضروها سهلة. الوصفة الأولى غادي نقدمها لكم يعني غير الكحة العادية الناتجة عن أنه الإنسان ضربه البرد، تعرض يعني هكذا هكذا البرد، او لا انه حيد حوايجو، ولا راك عرفتوا نتوما الاسباب. اذا غادي ناخذ واحد البيضه بلديه. كنقول بيضه بلديه يعني اللي كتكون يعني ديال الدجاج البلدي، او للناس اللي كيشريو مثلا البيض اللي ما يسمى بالبيو، راه هو بيض بلدي طبيعي، ما كيكون بتاريخ وكيكون امن على الصحه. نحرصوا على البيض، فدائما تشوفوا تكونوا عارفين التاريخ ديالو، هذه مساله مهمه. ما غاديش ندخل في التفاصيل، ولكن راه نتوما غادي تعرفوها وربما الناس كثير كيعرفوها. اذا ناخذ هذه البيضه هذه غادي ناخذها، غادي نحكها في هذه العيون الرقيقه بحيث انني غنحصل عليها يعني مرمله مثل السميد. ثم نكمل الوصفه ان شاء الله. كناخذ واحد الملعقه صغيره مملوءه بالكمون، الكمون اللي كناخذوا حبوب وكنطحنوه في البيت هكذا، كنستافدوا منه اكثر. ملعقه مملوءه. ثم كناخذ زيت الزيتون اللي تكون دافئه، حرصوا انكم تدفئوها شويه حيت هي امراض البرد اخواتي باش تستجبوا للعلاج. خصكم تاخذوا كل شيء دافئ حتى من الماء. الا عطشتوا ما تشربوش الماء بارد لانه غادي تزيدوا تمرضوا. خذوا الماء دافئ والمشروبات الدافئه، كذلك زيت الزيتون كناخذوها دافئه. اذا كنضيف هنا واحد الملعقه كبيره حتى الملعقتان، غير خلطوا مزيان. الا كانت البيضه صغيره غادي تحتاجوا واحد الملعقه كبيره. اذا علاش انا استعملت البيض البلدي؟ البيض البلدي اخواتي فيه واحد السر رباني عجيب، فيه الشفاء، فيه الشفاء من امراض البرد، وكيصفي الرئتين وكيصفي القصبه الهوائيه. يعني حتى داك البلغم اعزكم الله راه كيخرج، حتى ان الصدر الا كان ناشف كذلك يعني سبحان الله العظيم كترجع له ديك الرطوبه. فغادي تجربوا ان شاء الله البيض البلدي فيه العلاج من امراض البرد، فكذلك باقي المكونات. اذا كنخلط هاد المكونات هادو، ثم قلت لكم هذه ممكن تاخذوها على شكل وجبه فطور، في الفطور نشربوها مع الشاي، او في العشاء كذلك نشربوها. ناخذوها مع مشروب دافئ. ممكن اننا ناخذو يعني مثلا غير النافع نصبوا عليه ماء مغلى، او عرق السوس نصبوا عليه ماء مغلى، وهكذا كتكون عندنا واحد الوجبه كنتناولوها بالملعقه، وحنا ضربنا عصفور بحجر، غذاء ودواء. الناس اللي عندهم مرض الربو اللي هو الضيقه، يعني ركزوا معي اخواتي، انا غادي نعطيكم الوصفه يعني باش الناس اللي فيهم الربو والضيقه حتى هما يتشافوا من الكحه، حيت الامر كيكون شويه عندهم معقد. يعني الناس اللي عندهم الربو كتجيهم الكحه صعيبه جدا. غتاخذوا بذور البصل اللي هي زريعه البصله كتشبه السانوج، ثم غتاخذوا زريعه الكتان او بذور الكتان، تاخذوا ملعقه يعني متوسطه من بذور الكتان اللي غطحنوها وتغربلوها حتى تكون على شكل بودره. تاخذوا كذلك بذور البصل مطحونه، فقط ان بذور البصل غناخذوا منها القليل فقط، راس ملعقه صغيره هكذا مثل التوابل كنضيفوها. ثم ملعقه تكون يعني من هذا الحجم هذا بالنسبه لبذور الكتان، فقط تكون يعني مطحونه. انا ما غاديش نضيفها دابا قدامكم لان مازال ما طحنتهاش، فقط باش ما نطولش الفيديو. ثم كنضيفوها لباقي العناصر. فغادي نشوف انا واش عندي مطحونه، لانه
لاني استعملتها مؤخرا كثير في الماسكات، وبقات عندي يعني انا يعني انتهت عندي، ما بقاتش عندي. انا جيت قلبت القاروره لقيتها خاويه. اذا غادي تاخذوا الوصفه كما قلت لكم الصباح والعشيه حتى تختفي الكحه. كذلك الناس اللي عندهم الربو يتبعوها، واخا يحسوا بالراحه ويحسوا انه الكحه اختفت، غير كملوا. ضيفوا ديك الملعقه ديال بذور الكتان وراس ملعقه صغيره من بذور البصل مع باقي المكونات اللي هي الكمون وزيت الزيتون والبيض البلدي، وان شاء الله بحول الله بالصحه والراحه غادي نقول لكم لانها وجبه واللي هي غذاء ودواء. كنتمنى ان شاء الله باش تشجعوني اكثر، والى اللقاء.